أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة عبس مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة عبس مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى. عبس وتولى أن جاءه الأعمى. وما يدريك لعله يزكى. وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى. أما من استغنى فأنت له تصدى. فأنت له تصدى. وما عليك ألا يزكى. وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة. كلا إنها تذكرة. فمن شاء ذكره. فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة. في صحف مكرمة. مرفوعة مطهرة. مرفوعة مطهرة. بأيدي سفرة كرام بررة. بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه. من أي شيء خلقه. من نطفة خلقه فقدره. من نطفة خلقه فقدره. ثم السبيل يسره. ثم السبيل يسره. ثم أماته فأقبره. ثم أماته فأقبره. ثم إذا شاء أنشره. ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره. كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه. أنا صببنا الماء صبا. فلينظر الإنسان إلى طعامه. أنا صببنا الماء صبا. أنا صببنا الماء صبا. أنا صببنا الماء صبا. ثم شققنا الأرض شقا. ثم شققنا الأرض شقا. فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا. فأنبتنا فيها حبا وعنبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا. وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم
ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة صدق الله العظيم. صدق الله العظيم.